أمي المجاهدة، أمي المناضلة، أمي أنا اليوم أكتبها بقلمي، أمي أنا أندد باسمك لعل الرضا يهب فوقي وأعيش بين الرضا والعلم بحضنك. أنا اليوم أكتب إليك بعدما تسببت بعدم نومك بصراخي ودموعي. أمي أنت المجاهدة والمناضلة بين العقدين، أمي الشاهدة على طفولتي، أمي الشاهدة على شبابي، أمي الشاهدة منذ بدأت تتغير ملامحي. أمي كل ما أميز في هذا الكون، لا أحد يشهد على عطائك سوى المصباح الذي كان يضيء تلك الليلة وأنا أمتص حليب المنتديك. أمي المجاهدة والمناضلة لا زالت أمي تغطيني إذا اشتد المطر أو الجو شمسا، ولا على دارك قريب من حنانك وخوفك عني. أنا أكتب اليوم وأعلم الجنة تحت قدميك. أمي أصبحت تكملين النصف الآخر من وجداني وعطيفتي، أصبحت تسكن الحب في قلبي. مهما كان إحساسك فأنا أشهد بنضالك. أمي أنا أعبر لك في قصيدتي اليوم لكي ترضي علي من قلبك. لن أنسى عندما كنت تؤذيني وتزغردي في أذني وأنا صبي دما ولحما من قلبك. يحيا في اسمك ويعيش في اسمك ولن يموت في اسمك، حتى لو مت يعيش في اسمك وأنا على قيد الحياة. أتغنى باسمك. دلليني بحبك ورضاك يا أمي. جسدك سيظل راقدا في أزكى العطور والريحان، ملفوف في الثوب الأبيض الخالي من الدنس. أمي الحبيبة ضميني على صدرك لعل عطر الرضا يعانقني. أيتها المرأة العظيمة المجاهدة والمناضلة، نبرة صوتك تسكن بيتا في أذني، ستظل الجنة تحت قدميك. أمي الحبيبة لا حب سوى حبك. الخليل وحنين الأم ليس كالحنين. دموع الأمس كسحت وجودي ولا وجود لي غير وجودك. أمي الحبيبة أمي البديعة، عجز قلامي كل الإعجاز جهدك ونضالك وهو الفؤاد. أترك على فراش خالد بين الخليلات، يبلعني عطرك ويغرقني في حبك. سراب الحمام ونشيد الأم هو السلام.